Shopping صار أحيانا على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين ما لكم لتختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. في كتير ناس بحبوا يخبزوا خبزاتهم بالبيت وبطريقة هينة وسريعة. هال sash maker مصنوع من مواد ما بتلزق أبداً، فينا نعمل عليه مش بس خبز، كمان فينا نحضر مناقيش زعتر، جبنة، لحمة بعجين، وحيلا شي بيخطر على بالنا بده فرن. توصل حرارته ل 900 درجة، وهذا الشيء مش وارد بالبيت إلا مع هال sash maker. فينا نعمل كل أنواع الخبز ومشتقاته بطريقة صحية وكتير سريعة، وزنه خفيف وفينا ننقله وين ما بدنا، ومصروفه كتير قليل بالنسبة لسرعته. أكيد مكفول وفيكن تحصلوا عليه ب $49 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. إذا بدنا نعمل بوب كورن بطريقة صحية وسريعة ما قلنا إلا هال machine يلي بتعملنا كمية كبيرة من البوشار وبسرعة من دون ما نزيد لا زيت ولا زبدة. Popcorn machine بتشتغل على الكهرباء، يعني ما بقى بحاجة لا للغاز ولا للطنجرة تنعمل بوب كورن. خفيفة الوزن وفينا ننقلها من محل لمحل، وأكيد الأولاد رح ينبسطوا كتير فيها، وحتى فيهم يستعملوها هن بكل أمان. ما قلنا إلا نحط الحبوب هون وندورها خلال دقيقة أو دقيقتين وبنحصل على البوب كورن الصحي يلي بدنا إياه. هال popcorn maker فيكم تحصلوا عليها ب $42 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. لما بدنا نضعف وندوب الدهون ونعمل جسم رياضي بكل رياحة من دون تعب لا جهد ولا نوادي رياضية، جهاز ال gym Form 6 pack هو الجهاز لجسم قوي ومشدود وبلا دهون. حارق الدهون Gym Form 6 pack هو electromuscular stimulator، 10 دقايق بس كل يوم وفينا نحصل على النتيجة يلي بدنا إياها. بيشتغل على كل الميلات من ورا من قدام و oblique كمان، لنتأكد إنه كل العضلات عم يستفيدوا بنفس الوقت. سهل الاستعمال وبينحط بلا ما يبين. في 10 درجات قوة، يعني بيصلح للمبتدئين كما لل professional. بيشتغل على البطارية وفينا نستعمله بالبيت، بالسيارة أو بالمكتب. فيكن تحصلوا على Gym Form 6 pack ب $88 بس. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. كلنا بنعرف انه كل اعصاب وشرايين الجسم موصولين بالاجرين، كلنا بنحب نعمل foot massage لانه من وقت لوقت الشرايين بتعقد مع بعض وبتعمل وجع وتعب وارهاق، وكثير اوقات بنحس بعقده خاصة ببطة الاجر. هون بتجي اهمية ال foot massager، بتستعمل ك Swedish massage، يعني وقت بدنا نعمل relaxation او therapist massage. لكل يلي عندهم مشاكل بجسمهم 15 دقيقة كل يوم بس وبترخي لنا كل الاعصاب والشرايين، وبتحرك لنا الدورة الدموية وبتشيلنا الاوجاع خاصة يلي بالظهر او بالراس. باختصار ال foot massager كانه رحنا على الشغل الصبح ورجعنا تعبانين وبس نحط اجرينا فيها ربع ساعة كانه رجعنا قمنا على بكره بكير منشطين. مكفوله لمدة سنة، foot massager بتحصلوا عليها ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفه توصيل اضافية. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. Stop Age cream من أهم مستحضرات العناية بالبشرة، بيساعد على إزالة التجاعيد والمحافظة على شباب البشرة. Stop Age بيشتغل على إراحة العضلات تحت البشرة وهيك بتمحى التجاعيد تدريجياً. نتائجه رائعة وبتظهر النتائج ابتداءً من اليوم العاشر من استخدام Stop Age cream. Stop Age cream بيعطي الملمس الناعم للبشرة، وهيك بنقول حافظوا على شباب البشرة أقل شيء 10 سنوات لقدام باستخدامكم المتواصل ل Stop Age. هالكريم يستخدم مرة يومياً المساء بعد الغسيل البشرة. Stop Age بتحصلوا عليه ب $40 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة توصيل إضافية. ما لكم الا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. إجمالاً مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع سمارتول رح يزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكن تحطوها بال shoes من جوا، وهي كفيلة بأنها تزيد لكم طولكم لحدود 5 سنتيمتر. سمارتول ما بتسبب وجع وما لها أي عوارض جانبية بفضل المواد المريحة المصنوعة منها قطعة ال rubber. بتاخد شكل الإجر جوات ال shoes، وهيك فيكن تتحركوا بريحة من دون ما تزحتوا أو تتضايقوا بالمشي. مع سمارتول صار فيكن تستغنوا عن أحذية الكعب العالية يلي بتتعب وبتوجع الظهر، وهيك فيكن تلبسوا حيلا shoes مريح وتحصلوا على الطول يلي بدكن إياه من سنتيمتر واحد لحدود 5 سنتيمتر. ما عليكم إلا إنه تحطوا قطعة من سمارتول جوات ال shoes، وهي كفيلة بأنها تزيد لكم طولكم وما بتسبب لكم انزعاج. سمارتول مصنوعة من مواد مريحة مثل ما قلت لكم، ما بتعرق الإجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع أو حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. ب$20 بس فيكم تحصلوا على سمارتول، والعلبة بتتضمن 10 قطع وكل قطعة سنتيمتر واحد. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم وبنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة، ما إلكن إلا تستعملوا مورينجا tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%. والدراسات كلها بتأكد إنه المورينجا فيها فيتامين A، فيتامين E، كالسيوم، بوتاسيوم، حديد، بروتين أكثر من حيلا فواكه ب10 مرات. والأهم إنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حرق سريع للدهون ومطر للمعدة، مقوي للضفير والشعر، منقي للبشرة ومؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونظهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل ال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ على علبتين مورينجا tea ب$24 بس. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.